أستاذ علي سيد المحامي، محامي آلاء البنت اللي ظهرت متهمة في قضية استخدام شريحة خط موبايل وخدت فيها حكم 6 شهور و20,000 جنيه غرامة، واتفاجئنا بعد كده أو اتفاجئت هي بعد كده وهو شغال في القضية إن هي مستخرج لها بطاقة رقم قومي هي ما تعرفش عنها أي حاجة. أستاذ علي هيوضح لنا التفاصيل وإيه اللي تم بالظبط، اتفضل. البداية مع عليك طبعا فوجئنا إن آلاء مدانة في إحدى القضايا الخاصة بارتكاب جرائم إلكترونية. القضية كانت منظورة طبعا في محكمة بني سويف الاقتصادية. أثناء تولي الدفاع في القضية اكتشفنا موضوعين. الموضوع الأول طبعا موضوع شريحة الموبايل. أثناء البحث فيه اللي هي شريحة موبايل صادرة بناء على تعاقد الشركة المصرية للاتصالات لقينا الشريحة طالعة أو التعاقد صادر بناء على أصل بطاقة رقم قومي. معاليك طبعا انا بكلمها يا بنت، وانت دلوقتي طلعت بطاقه رقم قومي او شريحه موبايل؟ قالت لي انا معيش غير بطاقه واحده بس. قلت لها طيب احنا كده مضطرين نشوف مباحث الاحوال المدنيه. لما ذهبنا لمباحث الاحوال المدنيه اكتشفنا ان هي ليها بطاقتين. بطاقه صادره، اول بطاقه في حياتها صادره 2019، هي بس للعلم هي طالبه بكليه التمريض الفرقه الرابعه ل4 سنين امتياز مع مرتبه الشرف. تمام. لما ذهبنا لمباحث الاحوال المدنيه واكتشفنا قصه البطاقه الثانيه، المباحث معاليك اكتشفت ان البطاقه صادره بدون علمها. صدر قرار في نفس الوقت حضرتك بختار الاداره العامه طبعا لنظم المعلومات بوقف التعامل على البطاقه وذكروا بياناتها. تمام. ده لما بدا بعد كده حضرتك لما المحضر اتحرر راح اسم شرطه الويلي. اسم شرطه الويلي احال لنيابه الويلي اللي هي المفروض مختصه باي قضايا متعلقه بمباحث الاحوال المدنيه. بدأ التحقيق طبعا مع موظف الأحوال المدنية والتحقيق مع موظف البريد، لأن البطاقة طلعت عن طريق مكتب البريد. انتهت نيابة الويل بعد إثبات كافة تفاصيل وظروف وملابسات الواقعة، انتهت إن أساس الواقعة بدأت في مكتب بريد بني مزار. اكتشفنا معاليك إن في طلب قدم باسم آلاء لمكتب بريد بني مزار لاستخراج بطاقة رقم قومي. الجاني اللي قدم الطلب طبيعي ان هو يكون يعرف الموظف، يعني الموضوع تم مجامله في مجامله. اتقدم طلب، المفروض الطلب ده حضرتك عشان يقدم لازما يكون عليه توقيع، ولا حضرتك اي حد كده ممكن يقدم طلب بدون توقيع؟ انا عايز رد فعل من حضرتك او من الساده المشاهدين. الطلب اللي اتقدم المفروض يكون عليه توقيع، وهو دوت اللي اعتبر الحاجه المزوره. بناء عليه اتحل القاهره، الاحوال المدنيه في القاهره رجعت لقيت البيانات سليمه، ولا ما بتكلمش على الطلب، لقيت البيانات سليمه. بناء عليه اصدرت بطاقه رقم قومي. بعد ذلك سلمت لموظف البريد، موظف البريد سلمها ممكن للمكتب الرئيسي في المنيا، والمكتب الرئيسي سلمها لمكتب بريد بني مزار. المفترض معاليك مكتب بريد بني مزار آلاء مش مقدمه الطلب، ابسط حاجه جات له بطاقه باسم آلاء والعنوان مكتوب بالتفصيل، هي تبع احدى القرى تبع احدى قرى بني مزار، بس مش هنقول اسمها دلوقتي يعني. المفترض موظف البريد. طبعا حاجه زي كده طالما الطلب ده جاي حضرتك من مصلحه الاحوال المدنيه، يبقى طبيعي ان هو يكون مسجل بعلم وصول. ده متهيألي ما فيهاش نقاش. يبقى موظف البريد على الاقل هياخد توقيع اللي سلمه البطاقه. طبعا ما نعرفش اصلا مين اللي استلم البطاقه، او موظف البريد هو ليه اكونت وليه رقم، طبعا لان استطعت الحصول على بعض المستندات اللي فيها رقم تليفون كمان اللي استلم. ولسه الموضوع محل تحقيق. الجاني بقى اللي استلم البطاقه ما زال بيستخدمها الان لحد الان، رغم ان صدر قرار من مباحث الاحوال المدنيه بايقاف التعامل على البطاقه. استخدمها في ايه؟ في التعاقد على شريحه موبايل بموجبها تم ادانه آلاء. والطب الشرعي لما رفعنا عمل بيها ايه بقى بالظبط؟ وضح. تم الذهاب لسنترال بني مزار. لا يعني الجريمه اللي عملها بالرقم اللي خدت عشانها الحكم. الجريمه حضرتك ان طبعا صدر جاب شريحه من سنترال بني مزار، يعني شريحه رسميه بموجب عقد. بموجب الشريحه ده حضرتك تم ارتكاب بها جرائم الكترونيه عشان يدين مين؟ يدين آلاء. يعني شتم حد. طبعا شتم حد وشتايم ايه كمان يعني. وعشان تعرف حضرتك ان دي عصابه، يا ريت ما بعتش رسائل طبعا من الاطلاع على المحضر، ما كانتش رسائل لا واتس ولا رسائل، كانت رسائل اس ام اس. يعني هو راح الشركه المصريه يا فندم اشترى شريحه بالبطاقه ومضى مكانها. اصبح هنا بقى حضرتك. طب سؤال، هو الموظف اللي هناك مش بيبقى شايف في البطاقه واللي واقف قدامه هو اللي مش هو؟ ما طبيعي الموظف كده مدان. رد الشركه ايه؟ اصل احنا طلعنا الشريحه بناء على اصل بطاقه. هو انا النهارده سيادتك انا اسمي علي السيد، لو سيادتك لقيت البطاقه بتاعتي تروح بقى اي جهه تقدر تتعامل بيها؟ طبيعي في اختلاف في الشبه. صح كده حضرتك؟ تمام. المهم يا فندم طبعا بعد وقعه المحكمه الاقتصاديه اللي هي الجنائيه واللي آلاء دانت فيها، احنا كنا رافعين دعوه مدنيه مستقله، دعوه تزوير اصليه ورد بطلان تعاقد على رئيس مجلس اداره الشركه المصريه للاتصالات
الدعوه تم اقامتها تقريبا في شهر 10/25، نزلت جلسه تحضير، وبعد كده حضرتك الشركه حضرت حضر طبعا ممثل عن الشركه وسلم اصل التعاقد. اصل التعاقد تم احالته بعد ذلك للطب الشرعي. لسه تقرير الطب الشرعي وارد تقريبا حوالي 10 ايام تقريبا. وارد بمنطوق ايه؟ بان الطاعنه الاء فلان الفلاني لم توقع التعاقد موضوع الطعن، وانما التوقيعين اللذان على التعاقد وقع بصفه شخص اخر وليس هي. اصبح ده خبير الخطوط بتاع الطب الشرعي. خبير الخطوط يا فندم، طبعا اثبت ان مش هي اللي ماضيه. التقرير موجود معانا. تمام. طبعا انا كل كلمه بقولها بموجب مستند. انا شفته بالفعل. انا شفته بموجب مستند رسمي وانا مسؤول عنها قانونا. احنا قدام كارثتين يا متر. اتفضل. الكارثه الاولى ان اي شخص ممكن يستخرج بطاقه رقم قومي لشخص تاني، والكارثه الثانيه ان هو يعمل بيها مصايب. يعني دي ممكن يلاقي حد مثلا متجوزها ما تعرفش. نعقب على الكارثه الاولى ان اي حد يقدر يستخرج بطاقه رقم قومي باسم شخص تاني عن طريق مصلحه الاحوال المدنيه مستبعده. دي صعبه. ما انا اقول لسيادتك ليه؟ مصلحه الاحوال المدنيه في مصر بالذات مفيش حاجه ما بيدققوش فيها. دي بامانه بس شهاده حق تقال. انما اللعب كله فين؟ عن طريق المجاملات اللي بتتم عن طريق مكتب البريد. هم اشتغلوا بثغره. اشتغلوا بثغره مكتب البريد. ده النقطه اللي هم اشتغلوا فيها. يعني المدان الاساسي موظف مكتب البريد. انا النهارده لو تم القبض على موظف مكتب البريد ايه اللي هيتم سيادتك؟ هيعترف في النيابه العامه بكافه التفاصيل وهيقول مين، وهيقول سلم البطاقه لمين. اكيد. ده طبعا يعني ما هو لازم عشان يبرئ نفسه يقول مين اللي استلم منه البطاقه. مين اللي صار اللي هو ماشي. ما هو اللي استلم البطاقه استلمها على انه هو الاء. لا. ما هي القصه بقى في كده. حضرتك لو اللي استلم البطاقه منه على اساس ان هو الاء يبقى موظف البريد حسن النيه. بس اللي استلم منه البطاقه حضرتك صوره الاء معروفه بصوره البطاقه القديمه. اللي استلم منه البطاقه مشترك، موظف البريد مشترك معاه ومسلمها له هو شخصيا، لان لو هيسلمها الالاء كان لازم يسلمها لها ازاي؟ عن طريق القريه اللي هي منها. صح ولا الكلام غلط؟ لو في تعليق عليها. الاجراء الطبيعي في تسليم البطاقه عن طريق للشخص حضرتك للشخص بنفسه ويوقع على ما يفيد ذلك، لانها بتيجي بجواب مسجل بعلم الوصول. لان قدم الطلب هو اللي يستلم. الا اذا كان في علاقه بين الشخص وبين موظف البريد. دي الحاجه الوحيده اللي ممكن. دي الثغره، دي طبعا القصه الوحيده اللي بتتم كده. بس طبعا عشان اقاليم ده بيبقى عارف ده وده عارف ده. طيب احنا وصلنا لحد فين دلوقتي في التقاضي وفي التحقيقات؟ انا عرفت طبعا ان النيابه العامه فتحت تحقيق في موضوع البطاقه ديت، وكلموني في الاحوال المدنيه بالفعل وخدوا البيانات وتواصلوا معاك. ايه اللي تم بقى؟ اتواصل معايا حضرتك اذكر الاسم. مش شرط. طيب تمام. اتواصل معايا مصلحه الاحوال المدنيه بمحافظه المنيا. طبعا شرحت لهم كل ظروف وملابسات الواقعه وايه اللي تم فيها بالتفصيل، وهم متابعين القصه. هم في كلا الحالات هيجيبوا الجاني. بص يا فندم، انا راجل محامي. اللي يقول لحضرتك ان المباحث بتكتب حاجه غلط يبقى ما يعرفش حاجه. المباحث معلش بتكتب كل كلمه بالتفصيل وخاصه في تحرياتها. المباحث فلان مدان، المباحث هتقول لك فلان مدان. فلان غير مدان هتقول لك غير مدان. طيب ايه اللي خلاني بقول كده؟ مش مجامله ليهم. احنا اللي خلاني بقول الكلام ده من خلال التحقيقات اللي احنا بنشوفها على مدار 20 سنه كمحامي. شفت كل القصه دي. فيما بقى يتعلق بواقعه الشريحه محدد لنظرها جلسه اللي هو رد بطلان التعاقد، دعوه التزوير الاصليه ورد بطلان التعاقد. محدد لنظر الجلسه يوم 26/8/2026 محكمه القاهره الاقتصاديه الدائره التاسعه الكليه. اللي انا برضه سيادتك عايز اوضحه. هي الجلسه كانت يوم 26 زي ما احنا قايلين على العقد المزور، العقد اللي فيه التزوير. طبعا احدى الجهات طلعت اتكلمت قالت لازم يكون في ضرر واقع. ايه يعني خط مسجل باسمه؟ لا احنا حكم. هو في اكتر من كده؟ حكم. انت بتقول واخد 20,000 جنيه و6 شهور. 6 شهور و20,000 جنيه. اتشالت ال6 شهور. المحكمه طبعا خلينا ما فيش محامي، البنت معهاش محامي وما عرفش يشيلها 6 شهور وما اتشالتش 6 شهور. ما كانت حبست. طبيعي يا فندم. طبعا حضرتك الواقعه ديت ممكن يتعرض لها كثير من الناس ومتهيألي مصر كلها مقلوبه على القصه دي كلها. وانا زي ما وضحت لحضرتك اللي استخدم البطاقه او الجاني اللي معاه البطاقه الان حصل على 6 خطوط اورنج وخط فودافون. للعلم خط الفودافون طالع من بني مزار